الله يستر عليكم. شوف جابوا الطريق بالصدفة، جاي امشي يجون يركضون ركض قدام سيارة البلدية. هذول العمال الاشراف، الناصرية، شارع بغداد. اتمنى ان تكافئونهم، هذول الابطال على مود 90,000. الله يوفقهم. شوف الهمة، شوف النشاط، وكأنما راتبه 1,000,000 دينار. 1,000,000 دينار تقول عبالك راتبه. با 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 با. ها شلون يركضون. شوف الله يوفقهم، الله يستر عليهم. با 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 با. 3 بالبرلمان هيك يشتغلون. وطني في خير وأمان. الله يوفقكم ويستر عليكم. والله العلي العظيم هسه ركضتهم قلت، والله هسه ركضتهم قلت، من الساعة كانت بعد أكثر، وهمتهم كانت أكثر بعد. شو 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 يشهد علي الحسين ما يدرون بي أصورهم، يشهد علي الحسين ما يدرون بي أصورهم. شكرا شكرا لكم يا أبطال. الله يوفقكم، الله يستر عليكم. الله يستر عليكم. أتمنى من الله كل موظفين الدولة هيك يشتغلون. لو كل موظفين الدولة هيك يشتغلون احنا بخير. باع الهمة شلون يركضون قدام السيارة. طيب اللهم صل على محمد وآل محمد. والله يعجز الوصف عن وصفهم ذول الأبطال. والله يعجز الوصف عن وصفهم ذول الأبطال. هذول النشامة، هذول النشامة، هذول واحد يتباهى بيهم. شوف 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 شوف. طبعا بالمناسبة اكو بعد قدامهم. بابا بابا ما منتبه. شوف شوف ذاك بذيك الجهة العامل، ذولا قدامهم بالعرباين. باع واحد قدامهم. طبعا ماكو مراقب وياهم، مراقب ماكو، ضميرهم جاي يشغلهم، مراقب ماكو وياهم، مراقب ماكو وياهم. قواك الله، شلونك عزيزي؟ والله ابطال. انا جيت اصور وراكم على الهمه واصور بيكم، والله ابطال. ايش قد راتبك؟ والله 180. نعمه، الحمد لله والشكر. تسوى لك 1000 برلماني. الله يوفقك يا طيب ابن الطيب، الله يستر عليك.